ممكن يا دكتور تنصحيني؟ أنا متجوزة بقالي 17 سنة وعندي 3 أولاد. جوزي خاني كذا مرة وأنا سامحته وكملت حياتي معاه، بس المرة دي هو اتجوز عليا وعاش مع زوجته التانية وسابني زي البيت الوقف، ولا مني متجوزة ولا مني متطلقة، وأنا مش عارفة أعمل إيه. ممكن تساعديني آخد قرار سليم؟ بصي حبيبتي، أنا مقدرش أقولك اتطلقي ولا أقدر أقولك كملي، دي حاجة لازم انتي اللي تقرريها ومش أي حد يقررها لك. أنا أقدر أساعدك بإن أنا أقولك تختاري إزاي، بورقة وقلم عشان الكتابة بتفرق جدا. اكتبي إيجابيات وسلبيات لو كملتي مع جوزك أو على ذمة جوزك، واكتبي إيجابيات وسلبيات انفصالك عنه بالنسبة لك هتكون إيه، وابتدي قارني ما بين ده وما بين ده، وشوفي الأحسن ليكي انتي هيكون إيه ساعتها. الحاجة التانية اللي أنا بنصحك بيها، ما تفضليش تفكري في الموضوع وتفضلي تضايقي نفسك بنفسك. يا ترى هو بيعمل ايه، هو عايش مبسوط وسايبني؟ الفكر الكتير في حاجة بتوجع قوي زي دي فعلا هتدمرك نفسيا أكتر وأكتر. شيليه من حساباتك خالص، اعتبريه مش موجود في حياتك أصلا. ركزي في نفسك وركزي في ولادك، اشغلي وقتك على قد ما تقدري بحاجة مفيدة ليكي انتي. فيدي نفسك، طوري نفسك، قوي نفسك، استفادي من الوضع اللي انت فيه. خلي الوضع اللي انت فيه ده بالعكس حاجة مفيدة ليكي انت كشخصيتك انت. طوري من نفسك وقوي نفسك، اتعلمي حاجة جديدة، اشغلي وقتك على قد ما تقدري. ما تطلعيش من القصة دي كلها شبح ومهزومة، بالعكس اطلعي من القصة دي كلها وانتي أقوى وأحسن من الأول